السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد العزاني، وجيناكم اليوم في مقطع جديد بالقناة. وطبعا راح اتكلم عن موضوع جدا بسيط، مو بسيط يعني، okay. في برنامج اللي هو Wonderfox Video Watermark. طيب، اتفقت مع الشركة انه راح اسوي لهم شرح مجاني الاسبوع الجاي، طبعا راح يكون موجود. فالسالفة ما فيها انه راح يعطونكم كم يوم، اللي هو تقريبا عندكم باقي لكم 4 ايام. اخر يوم اللي هو 7 February راح ينتهي العرض هذا. عندكم يمديك انك تحمل برنامج، تستخدم الكود هذا، راح تلاقي بال description، راح description، ايوه. وراح اشرح لك الحين طريقة بسيطة جدا، يعني كيف شلون انك تفعلها، مع اني متأكد انها بسيطة جدا. التفعيل طبعا تاخذ ال serial هذا تركبه، راح يمشي معاك بشكل كويس يعني، okay، يعني بيشتغل معاك I think يعني للأبد، okay. طيب، الرابط هذا راح تلاقونه بال description، يا اخي حول بالله. طيب، الرابط هذا هو موجود. طيب، ثواني، راح تنسخه طبعا. طيب، كلها يعني copy. طيب، بعدين راح تروح للبرنامج. طيب، يوم راح اول ما تفتح اللي هو البرنامج، راح تطلع لك اللي هي واجهة. حاليا انت تشوف الصور موجودة هنا، فتحط لك اللي هو بالمنطقة هذه، تحط لك اللي هو اسمك، اي اسم تبيه، اي اسم عادي، okay. ولا اللي هو ال number، اللي هو ال code number، تحط اللي هو ال serial موجود داخل description، okay. وبعد البرنامج راح يشتغل. طبعا مثل ما تشوف، هذه هي الواجهة حق البرنامج. برنامج بسيط، برنامج حلو، يمديك تسوي اشياء عديدة فيه، بسيط جدا، شيء كويس. البرنامج هاي قيمته تقريبا 60 دولار، yes، 60 دولار. فعندك اللي هو ايش؟ 70 دولار والله. طيب، حلو جدا. ففرصة جميلة انك تاخذ البرنامج بشكل مجاني حاليا. طبعا راح يكون في تخفيض 50%، راح اتكلم عنه فيديو اضافي، راح يكون الاسبوع الجاي وهذا. فالحقوا الفرصة، حمل برنامج حتى وانت ما راح تحتاجه، فرصة ان برنامج قيمته 70 دولار راح تستفيد منه بشكل كبير. طيب، اتمنى يكون الفيديو كان واضح وبسيط عليكم. يلا، ما قصرتوا، الله يعطيكم الف عافية. اذا عجبك الفيديو هذا، like، comment، انشر الفيديو عشان الناس تستفيد وتحمل البرنامج. وما قصرتوا.